أهلا وسهلا يا جماعة. في فيديو النهاردة هنتكلم عن رواية لا تدعني أرحل أبدا للكاتب كازو إيشيجورو. قصة مؤلمة مليانة أسرار وحقيقة مدمرة هتخليك تتساءل، هل حياتهم كانت مجرد أكاذيب؟ هنتعرف على كاثي، روث وتوم، وإزاي بيواجهوا مصيرهم المظلم. لو أنت مستعد تكتشف السر اللي هيقلب تفكيرك، خليك معايا في الفيديو ده. يلا بينا نبدأ. بنبدأ مع الشخصيات الرئيسية في القصة، كاثي وتوم وروث. القصة بتدور حولهم في مكان غريب جدا بيشبه المدارس الداخلية البريطانية، لكن في نفس الوقت مش مدرسة عادية، وهي هيلشام. هيلشام دي مش مدرسة تقليدية. في البداية بيظهر إن الكائنات البشرية اللي فيها بيعيشوا حياة عادية، لكن من خلال الأحداث بيدرك القارئ إن المدرسة دي مليانة بأسرار رهيبة، وده اللي بيخلي القصة غير تقليدية جدا. كاثي هي الراوي في القصة، وهي بتسرد الأحداث من وجهة نظرها، وبتبدأ تتكلم عن حياتها في هيلشام، مش بس عن الصداقات والعلاقات، ولكن عن الحياة بشكل عام في المكان ده. في البداية بيبان إن كل حاجة شكلها طبيعي جدا. كاثي بتحكي عن تفاصيل حياتهم في المدرسة وإزاي كانوا بيعيشوا بشكل هادئ في مجتمع صغير جدا، وكانت علاقتهم ببعضهم البعض محدودة جدا لكن مليانة بالذكريات والمشاعر. أول شيء بتسرده كاثي هو الصداقات والمعاملات اليومية في هيلشام، وخاصة علاقتها بروث وتوم. لكن مع مرور الوقت بيدركوا في هيلشام إن في حاجة مش صح، وإن كل حاجة حواليهم مش بالظبط زي ما كانوا فاكرين. العلاقة بين كاثي وروث وتوم بتبدأ تتحول مع الزمن، في الوقت اللي كاثي بتبدأ تلاحظ حاجات غريبة بتحصل. أول لحظة بيكتشف فيها القارئ إن في حاجة مش تمام هي لما كاثي بتقول إن الحياة في هيلشام مش كما تبدو. بتبدأ تحس إن في نوع من الخوف اللي مش ظاهر على السطح، بس موجود في الجو العام. كل ما كاثي تحكي عن أيامها في هيلشام بتبين إنها بدأت تلاحظ حاجات غريبة بتحصل، وخصوصا لما بتبدأ تدرك إنه في حاجات مش مفهومة بالنسبة ليها زي الهدف الحقيقي من وجودهم في المدرسة. وده بيبان بشكل كبير لما تبدأ الشخصيات الرئيسية في التفاعل مع الكبار في المدرسة. كل تلميذ في هيلشام بيكون ليه دور محدد في الحياة، اللي هو إنهم هناك بيكبروا ليكونوا متبرعين بالأعضاء. ده سر كبير مش ظاهر في البداية، لكن في النهاية بيبدأ يتكشف تدريجيا. توم كان دايما بيشعر إنه في حاجة مش صح، لكنه بيخفي ده عشان يحافظ على صورة الحياة المثالية دي قدام باقي الطلاب. العلاقة بين كاثي وروث وتوم بتكون المحور الرئيسي في الجزء ده من القصة، فالحب والخيانة والتضحية بتكون جزء أساسي من حياتهم. في البداية كاثي بتكون في علاقة مع توم، لكن العلاقة دي مش بتدوم كتير. في الوقت ده كانت روث مش بس صديقة كاثي، لكن كمان كانت دايما بتكون شخصية قوية جدا، لدرجة إنها كانت بتحاول تسيطر على المواقف. بدأت كاثي تحس إن روث بتدخل في علاقاتها مع توم، وده بيخلق نوع من التوتر بين الأصدقاء. لكن كاثي لما بدأت تفهم إنه في حاجات أكتر من مجرد علاقة عاطفية، بدأت تكشف أبعاد أكتر عن حياتهم. في البداية علاقتهم كانت مبنية على الخداع عشان ما كانوش يعرفوا الحقيقة، لكن مع مرور الوقت كل شيء بدأ يبان. لما كاثي بدأت تكتشف التفاصيل الخفية عن هيلشام، هي بدأت تبعد عن علاقة توم وروث، وده بيزيد من الارتباك في حياتهم. الكل بدأ يحاول إنه يتعامل مع الحقيقة، لكن الحقيقة كانت مرعبة. الجزء ده بيكشف عن أسرار هيلشام واحدة واحدة. في بداية القصة كانوا كلهم فاكرين إنهم زي أي طلبة في مدرسة عادية، لكن مع مرور الوقت بدأوا يكتشفوا إنهم مجرد أدوات لتحقيق هدف غريب جدا. السر الكبير هو إن هم مش بشر طبيعيين، لكن هم نسخ تم زراعتها ليتبرعوا بأعضائهم في المستقبل. الحكاية دي، وهي الحقيقة الصادمة، بتبدأ تكشفها كاثي مع مرور الوقت، وبتحاول تفهم طبيعة حياتها وحياة كل اللي حواليها. اللحظة دي هي اللحظة الحاسمة في القصة. لما كل شيء يتغير، كاثي تبدأ تشعر بالذنب والخيانة تجاه روث وتوم، لأنهم كانوا يتصوروا إنهم عايشين حياة طبيعية، لكن في الحقيقة هم بيعيشوا حياة مؤقتة جدا، مش مكتملين زي باقي البشر. وفي نفس الوقت كانت كاثي بتحاول تتقبل الواقع ده، رغم إنه مش سهل أبدا.
بتبدأ القصة تكشف جوانب أكتر من حياة الشخصيات، وخاصة بعد ما اكتشفوا الحقيقة المرة عن أنفسهم. الحياة في هيلشام بتكون مليانة بالألم والشكوك اللي صعب تتخيلها، وكل شخص بيبدأ يواجه نفسه بطريقة مختلفة عشان يتعامل مع الواقع المؤلم. بعد ما عرفوا إنهم مش زي أي بني آدم عادي، وإن حياتهم مأساوية، وإنهم موجودين عشان يتبرعوا بأعضائهم لما يكبروا شوية في السن، بيبدأ كل واحد منهم في البحث عن معنى لحياته. كاثي على الرغم من إنها كانت دائما أكثر وضوحا في فهم الأمور، إلا إنها بتبدأ تشك في حياتها وفي اللي حواليها. مش قادرين يستوعبوا الفكرة دي بسهولة، لكن مع مرور الوقت كل واحد فيهم بيفهم الحقيقة بطريقته الخاصة. كاثي بتبدأ تفتح عينيها على معاني جديدة، مش بس مشاعرها تجاه توم وروث، لكن كمان علاقتها بحياتها وحلمها. هي مش بس عايشة وسطهم، لكن كمان بتتعامل مع الأسئلة الصعبة اللي مش قادرة تجاوب عليها. هل حياتها مجرد انتظار للموت عشان تتبرع بالأعضاء؟ هل في فرصة لبداية جديدة؟ كل ده بيدور في عقل كاثي. في الوقت ده كاثي بتحاول تعيش حياتها بشكل طبيعي قدر الإمكان. بتتذكر ذكرياتها مع روث وتوم واللحظات اللي كانوا بيعيشوها مع بعض زي أي أصدقاء. لكن الحقيقة اللي بدأت تظهر من غير ما يكون في حاجة واضحة لشرحها هي إنهم كانوا عارفين بداخلهم إن ده مش المصير اللي كانوا بيحلموا بيه. كاثي بتكتشف إنه مش مهم مدى الحب أو الصداقة اللي بينهم، لأن الحياة في النهاية مش ملك ليهم. روث كانت دايما هي الشخص القوي بين التلاتة. هي كانت بتحاول تسيطر على المواقف وتتأكد من إن كل حاجة ماشية حسب ما هي عايزة، لكن مع اكتشاف الحقيقة بتبدأ تبان علامات الضعف والانهيار عليها. روث مش قادرة تتقبل الواقع، وبالرغم من إنها كانت بتحاول تكون الشخص الأقوى، إلا إن الحقيقة بتصدمها في كل لحظة. روث كانت دايما بتحاول تخلي كاثي وتوم يفكروا زيها، وتحاول تقنعهم إن الحياة دي عادية، بس الحقيقة إنها كانت بتخبي عنهم الحقيقة العميقة اللي هي نفسها كانت مش قادرة تتعامل معها. علاقتها مع توم كانت معقدة، كانت دايما بتحاول تثبت لنفسها وللآخرين إنها أفضل من كاثي، ولكن في النهاية بتفشل في ده. مع تطور القصة بتظهر اللحظات الصعبة لروث، وفي النهاية بتواجه نفسها وتدرك إنها عايشة في دورة مغلقة لا مفر منها، ودورانها في الدائرة دي بيؤدي في النهاية إلى شعور بالعجز عن تغيير حياتها. توم كان واحد من الشخصيات التي رفضت الحقيقة في البداية، على الرغم من إنه كان دايما في قلب التفاعلات بين كاثي وروث، إلا إنه مش قادر يتقبل الحقيقة اللي بتقول إنهم ليسوا بشرا حقيقيين. كان بيحاول يهرب من الواقع، لكن مش قادر على التعايش مع ده. لكن توم كان دايما في حالة من الإنكار، بيعتقد إنه لو تجاهل الحقيقة حياته هتستمر بشكل طبيعي، لكن في النهاية بيكتشف إن الهروب من الواقع مش هيخليه يعيش حياة حقيقية. وكان دايما بيتخيل إن في أمل لفرصة تانية ليهم، ولكن مع مرور الوقت بيبدأ يتقبل الوضع اللي هم فيه، بس بعد فوات الأوان. الحقيقة الكبيرة اللي بيكتشفوها تدريجيا هي إنهم مخلوقات مخلوقة خصيصا لتكون متبرعة بالأعضاء. هنا في الكتاب بيكشف إشجيرو عن فكرة إنهم بيعيشوا كأنهم مجرد أدوات لتحقيق أغراض معينة زي التبرع بالأعضاء. بيتسأل القارئ إزاي ممكن لناس تكون مدركة إنها مش حرة وإنها حياتها محددة سلفا؟ ده موضوع وجودهم في هيلشام، لكن كمان فكرة إنهم مش قادرين يهربوا من مصيرهم. في بداية الكتاب كانت الشخصيات شايفة إنهم بيعيشوا حياة عادية، بيعملوا الأنشطة المعتادة، يتناقشوا مع بعضهم البعض عن الأحلام والطموحات، لكن مع مرور الوقت بيكتشفوا إن حياتهم مجرد مراحل: مرحلة التعليم في هيلشام، ثم مرحلة التبرع بالأعضاء. وده بيوصلهم في النهاية لأنهم بيواجهوا أكبر تحدي في حياتهم، وهو إزاي يقبلوا إنهم ليسوا المالكين لحياتهم. الرواية بعدين بتبدأ تركز بشكل أكبر على محاولة الشخصيات التعامل مع الحقيقة المرة، وإنهم مش مجرد طلبة في مدرسة عادية، لكنهم كائنات منسوخة لهدف محدد، وهو التبرع بأعضائهم. المشاعر في الجزء ده بتكون مليانة بالحزن والإحساس بعدم القدرة على الهروب من مصيرهم المحتوم.
كل واحد فيهم بيدخل في مرحلة مختلفة من الفهم والتسليم أو الإنكار، لكن في النهاية بيكونوا عارفين إن حياتهم مش ملكهم، وإنهم مش هيمشوا في الطريق اللي كانوا بيحلموا بيه. في الجزء ده القارئ بيبدأ يلاحظ التغيرات النفسية في الشخصيات بشكل كبير، وده بيدينا فكرة أعمق عن تأثير الحقيقة على كل واحد فيهم. كاثي بعد ما عاشت سنوات في هيلشام بقت شخص أكثر نضجاً وفهماً للأمور. هي عارفة إن حياتها هتكون قصيرة وإن مفيش فرصة ليها علشان تبني حاجة حقيقية، لكن بالرغم من كده هي بتبدأ تقبل الحقيقة وتعيش معاها بشكل أكثر هدوءاً. هي مش قادرة تغير حاجة، لكنها بتحاول تستفيد من اللحظات الصغيرة اللي لسه ممكن تعيشها. لكن بالرغم من إنها بدأت تقبل مصيرها، لكن كاثي ما زالت في دواخلها بتشعر بالندم على اللحظات الضائعة والفرص اللي ما أخدتهاش. هي دايما بتفكر في الماضي وتسترجع لحظاتها مع توم وروث. كاثي بتحاول تعيش حياتها اللي ما تبقى لها من وقت وتفكر في كل اللحظات اللي كانت مهمة بالنسبة ليها. لكن في النهاية كاثي بتبدأ تشوف إن الحياة في هيلشام مش كانت مجرد أكاديمية لتعليمهم، لكن مكان بيحجز ليهم مصيرهم، بيجعلهم يحسوا إنهم مجرد أدوات. وبالرغم من إنها بدأت تتقبل هذا الواقع، إلا إن كاثي كانت بتتعامل مع الألم والتسليم بشجاعة غير متوقعة. روث على عكس كاثي مش قادرة تتقبل حقيقة إن حياتها كلها كانت مليانة بكذبات كبيرة. في الجزء ده بيظهر تضارب المشاعر عند روث. في البداية كانت هي أكتر شخصية بتكذب على نفسها وعلى الناس، وكانت بتحاول توهم نفسها وكل من حواليها إنهم ممكن يهربوا من مصيرهم. لكن مع مرور الوقت روث بتبدأ تشعر إنها مش قادرة تكمل في الكذبة دي، وإنها مش قادرة تستمر في الحياة دي بالشكل اللي كانت بتتصوره. العلاقة بينها وبين كاثي بتشهد تحولات كبيرة، لأن روث كانت في البداية بتتحكم في الأمور، لكن مع تقدم القصة بتكتشف إنها مش أكتر من مجرد شخص عاجز قدام الواقع. في لحظة من اللحظات روث بتعترف لكاثي إنها غلطت في كتير من المواقف، وإنها كانت عايزة تنسى الحقيقة بكل الطرق. روث كانت طول الوقت في حالة من الإنكار، لكن في النهاية وصلت لحالة من التسليم، وده كان لحظة صعبة جدا بالنسبة ليها. ما كانش سهل عليها الاعتراف إنها كانت بتخدع نفسها، وده كان أكبر تحدي واجهته في حياتها. توم على الرغم من إنه كان دايما يحاول يتجاهل الحقيقة، إلا إنه مع مرور الوقت بيبدأ يواجه مصيره. في البداية كان دايما في حالة من الإنكار، كان بيحاول يشوف الحياة بشكل مثالي، وبيعتقد إنهم هيلاقوا طريقة يهربوا فيها من مصيرهم. لكن مع مرور الوقت الحقيقة بتكون أكتر وضوحا، وبيبدأ يتقبل إن حياته هتكون قصيرة، وإنه مش هيمتلك فرصة يعيش حياة طبيعية زي باقي البشر. في النهاية بيكتشف توم إن مفيش مفر من الواقع، وإن كل اللي يقدر يعمله هو إنه يواجهه بكل شجاعة. مش قادر يستمر في إنكار الحقيقة، وده بيكون وقت صعب جدا عليه، وبيعيش مع نفسه في حالة من الوعي المأساوي اللي مش قادر يهرب منها. مع مرور الوقت توم بيكتشف إنه مش لازم يقاوم الحقيقة، لكن لازم يتقبلها. في هذا الجزء من الكتاب العلاقات بين الشخصيات بتبدأ تتفكك بشكل تدريجي. كاثي، روث، وتوم كل واحد منهم بيواجه مشاعر الخيانة، الندم، والحزن بشكل مختلف. العلاقات بينهم مش زي ما كانت في البداية بعد ما اكتشفوا الحقيقة. كل واحد فيهم بيحاول يتعامل مع الواقع بطرق مختلفة، بس في النهاية الكل بيواجه نفس النهاية. هيلشام مكان مخصص لتعليمهم عشان يقدروا ياخدوا منهم الأعضاء، وفي النهاية كل واحد فيهم هيكون ليه دور في العملية دي. بنشوف الشخصيات الرئيسية وهم بيتعاملوا مع الحقيقة المؤلمة، وكل واحد فيهم بيواجه مصيره على طريقته الخاصة. كاثي بدأت تتقبل الحياة كما هي، وروث كانت في حالة من الإنكار لغاية ما اعترفت بخطأها، بينما توم حاول يهرب من الحقيقة لحد ما وصلت له. في النهاية ده جزء مهم في رحلة الشخصيات لفهم أنفسهم والقبول بالحقيقة اللي مش قادرين يهربوا منها. الرواية بتصل لمرحلة الذروة، وبتكشف عن الحقيقة بالكامل بالنسبة لكل الشخصيات. الحياة في هيلشام كانت دايما محكومة بمصير محكوم عليه بالفشل والألم، وفي النهاية الشخصيات بتبدأ تتقبل إنهم مش هيمشوا في الطريق اللي كانوا بيحلموا بيه، وإن حياتهم انتهت منذ البداية قبل ما حتى يعرفوا الحقيقة.
ده الجزء اللي فيه الحزن والفقدان والتسليم بالواقع بكل قسوة. كاثي اللي كانت دايما بتحاول تعيش حياتها وتستفيد من اللحظات اللي لسه فيها، بتوصل لمرحلة من الفهم الكامل لحياتها، وبتبدأ تتقبل فكرة إن هيلشم كان مجرد مكان لإنتاج مستقبلهم المظلم. كاثي بتحاول في اللحظات الأخيرة إنها تسترجع الذكريات وتعيشها مرة تانية، يمكن تكون هي الطريقة الوحيدة اللي تقدر تواجه بيها نهاية حياتها. لكن مع كل لحظة بتكتشف إن الذكريات دي ما هتشفع ليها، وإن الحياة قصيرة جدا لدرجة إنها مش هتقدر تحقق أي حلم كانت بتتمناه. اللي حصل في النهاية هو إن كاثي أصبحت في حالة من التسليم بالواقع. في اللحظات الأخيرة من حياتها بعد ما فقدت روث وتوم، كان كل ما تقدر تفعله هو إنها تقبل الموت كما هو بدون مقاومة. في النهاية روث اللي كانت طول الوقت في حالة من الإنكار بتوصل للنهاية الصعبة دي. بعد ما عاشت حياتها كلها وهي بتحاول تسيطر على المواقف وتخلي كل حاجة تبقى تحت سيطرتها، بتكتشف في النهاية إن كل شيء كان مجرد سراب. روث في آخر أيامها بتعترف لكاثي بكل شيء، وبتعترف إنها كانت مش قادرة تعيش الحقيقة زي ما هي، وإنها كانت دايماً بتدور على طرق للهروب. روث في اللحظات الأخيرة بتقول لكاثي إنها ندمانة على اللي عملته، وإنها كانت بتخدع نفسها، وبتقول لها إنها لو كان عندها فرصة تانية كانت هتعيش حياة مختلفة. ده النوع من الاعترافات اللي بيحصل في اللحظات اللي بتكون فيها الشخصيات عارفة إن ده الوقت اللي مفيش فيه فرص تانية، وده بيوضح قد إيه الحياة كانت مظلمة بالنسبة ليهم. أما توم الشخص اللي كان دايما في حالة من التجاهل والإنكار، ففي النهاية بيواجه الواقع بشكل مؤلم. الحقيقة بقت واضحة ليه إن حياته كانت مهدورة، وإنه مش هيمتلك الفرصة لعيش الحياة الطبيعية اللي كان بيدور عليها. في النهاية بيكتشف إن حياته كانت كلها مجرد مراحل لغاية لما يجي اليوم اللي فيه يتبرع بأعضائه. توم كان دايما بيحاول الهروب من الحقيقة، لكن في النهاية كان في حالة من اليأس الكامل. حياته كانت مليانة بالخيبات وعلاقاته كانت مش واضحة. في آخر لحظاته توم مش قادر يفهم زي كاثي، لكن في النهاية بيقبل إنه مش هيمتلك مستقبلا حقيقيا. في الجزء ده بنشوف الحياة والموت بيكونوا موضوعين أساسيين في السرد. الشخصيات في بداية حياتهم كان عندهم آمال وأحلام، لكن مع مرور الوقت بيوصلوا لحقيقة إنهم ما هم إلا جزء من نظام أكبر تم تصميمهم ليكونوا مصادر لأعضاء بشرية. بالرغم من الألم، الشخصيات بتكتشف في النهاية إنهم مش قادرين يهربوا من هذا المصير. الجزء الأخير من الكتاب بيحكي عن التسليم بالواقع بشكل قاسي جدا. الشخصيات بتيجي في النهاية وبتكتشف إن حياتهم كانت محددة مسبقا، وإن كل شيء كانوا بيعملوه كان مجرد محاولة لإيجاد معنى لوجودهم. في النهاية القارئ بيشعر بالحزن الشديد على الشخصيات وعلى حياتهم اللي انتهت قبل ما حتى يعرفوا الحقيقة. الكتاب كله هو دراسة عميقة عن فكرة الحياة والموت، وعن الطريقة اللي الشخصيات بتتفاعل بيها مع مصيرها. كاثي، روث وتوم في النهاية بيقبلوا واقعهم المظلم. في البداية كانوا بيحاولوا يهربوا، وبعد كده بدأوا يتقبلوا الحياة كما هي. في النهاية الكتاب بيطرح أسئلة فلسفية عميقة عن الوجود والمصير. هل نعيش حياتنا بقرارنا، ولا حياتنا كلها مجرد تصورات بيديرها شيء أكبر؟ ده سؤال مفتوح، وأعتقد إن الإجابة موجودة في طريقة تعامل الشخصيات مع مصيرهم. كل واحد منهم حاول يواجه الواقع بطريقته الخاصة، وفي النهاية ده اللي بيخلي الكتاب في غاية الأثر على القارئ. وكده نكون وصلنا لنهاية الفيديو. لو الكتاب ده أثر فيك، أو لو عندك رأي مختلف، ياريت تسيب لنا تعليق تحت الفيديو. ما تنسوش تدعمونا باللايك والاشتراك في القناة علشان يوصلكم كل جديد. شكرا لكم على المتابعة، وإلى اللقاء في فيديو جديد مع كتاب تاني وأسرار جديدة. سلام.